السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وتم الصحة يا رب. ما ننساش نحط اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس والصلاة على سيدنا محمد، وما ننساش الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وكل عام وانتم بخير يا جماعة. النهارده جايه كده ان شاء الله افيدكم كده بحاجة، بمعلومة، يعني بحاجة بأدوية كده حلوة اوي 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 بجد. الأدوية دي تجربة انا مريت بيها بالأدوية ديت يا جماعة. انا بنتي كانت تعبانة اوي، كانت تعبانة جدا جدا، كانت عمرها 5 شهور وكانت تعبانة. وفي ناس قالوا لي بنتي كانت داخله في دور التهاب رئوي، ولفيت بيها على دكاتره كتير. كانت لسه عمرها 5 شهور ولفيت بيها على دكاتره كتير قوي قوي قوي. وبصوا لدرجه حجزت، قالوا لها هتتحجز، وكانوا بيدوها التنفس، وكانت بنتي تعبانه جدا. فربنا كنت انا رايحه يعني في محل، والله العظيم زي ما بحكي لكم، كنت رايحه محل بشتري منه حاجات. فصاحبة المحل شافت بنتي كحت بنتي، قالت لي يا حبيبتي بنتك تعبانه قوي وكحت بنتك وحشه جدا، فانا بنصحك ان انتي تجري بيها دلوقتي على دكتور وما تستنيش، ان انتي ممكن بنتك تخش في مرحله وحشه جدا بسبب كحتها وصدرها كان تعبها. انا سمعت بصراحه الست ديت، كنت بقى بديها الادويه واروح عند دكتور اطفال واروح عند دكتور كده وكده، كله كان بيديني ادويه ومفيش ولا دكتور ادويته جابت مع بنتي نتيجه. ربنا كرمني بالدكتور دوت ورحت له. الدكتور ده والله العظيم يا جماعه ربنا يجعله في ميزان حسناته، كتب لي على نوعين العلاج دول، وكان في نوع تاني بس بصراحه ما بقتش استخدمه. كانت بنتي عمرها 5 شهور والله العظيم زي ما بقول لكم، اللي هو الفينادون دوت والريكتوبلكسيل ده البوس وده شراب. والله يا جماعه زي ما بقول لكم، هو اداني نوعين الادويه دول، وكان في نوع تاني، وكان في حقن، كان في حقن مضاد حيوي. ان انا بنتي كانت داخله في مرحله، ما انا بقول لكم بنتي كانت تعبانه جدا جدا، كانت في حقن، وكانت نوعين العلاج دول، وكان في نوع برضو علاج تاني بس هو ملوش لازمه، بس الحقن علشان خاطر بنتي كانت تعبانه قوي يعني، وكان عمرها 5 شهور والله العظيم زي ما بحكي لكم. وكانت خدت حوالي 10 حقن صبح وليل. المهم يا جماعه دلوقتي بنتي ما شاء الله كبرت، بقت عمرها دلوقتي 1.5 سنة. يعني هو كان الشتاء اللي فات، كانت بنتي تعبانه الشتاء اللي فات، تمام. دلوقتي يا جماعه انا برضو بنتي تعبت تاني بدايه الشتاء دوت، رحت له قال لي خدي العلاج ده. بس انا طبعا ايه من تجربتي الاولى بقيت ان انا خايف واحرص جدا جدا ان انا اهتم ببنتي، يعني اول لما تتعب ولا تكح ولا حاجه. رحت له، فهو قال لي بنتك عندها حساسيه اولا على صدرها، اللي هو بيقولوا عليها الربو. في ناس دول العربيه، الناس اللي ما تعرفش حساسيه بيتقال عليها الربو على صدرها. فهو اداني العلاج اللي انا قلت لكم عليه مع المضاد. دلوقتي يا جماعه والله العظيم نوعين الادويه دول انا ماشيه بيهم، ممكن استشيره بس اقول له يا دكتور انا هاخد الادويه دول، يقول لي ماشي خديهم. يعني انا عايزه اقول لكم ان هو يعني الادويه دي مش مضره، عايزه اقول لكم ان الادويه ديت يعني مش مضره. هي لو مضره ما كانش ادهاني، وهو ما شاء الله دكتور صدر متخصص جدا للاطفال، ما كانش اداها لبنتي في عمر 5 شهور. فانا بنصح بيها، انا عارفه ان كل الامهات عندها اطفال، والاطفال في الوقت دوت صدرهم بيتعب وكحه ومش عارفه ايه، فانا بقول لكم تلحقوهم. وبقول لكم اللبوس دوت والشراب دوت والله ممتاز، والله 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 هتدعولي، ممتازين الاتنين مع بعض، حلوين جدا في وجع الصدر. عايزه اقول لكم ان الاطفال ما بيجيش الكحه الا بالليل. بنتي طول الليل بنتي ما بيجيلهاش الا الكحه الا بالليل، بتمسكها تقعد تكح، اروح مديها لبوسه بالليل قبل ما تنام، واديها 3 سنتي. فبديها يا جماعه قبل ما تنام واحده من اللبوس واحده من 3 سنتي من الشراب. بس انا يا جماعه انا الدكتور بصراحه، فانا الدكتور يا جماعه كان بيديني 3 سنتي من دوت، واحده الصبح 3 سنتي الصبح و3 سنتي بالليل من الشراب، واللبوس نفس الحكايه، واحده الصبح وواحده بالليل. عايزه اقول لكم الفينادون ده يا جماعه بيتاخد لمده 5 ايام بس. انا لحاله بنتي عشان دوت فيه كورتيزون، والكورتيزون بيتاخد لمده 5 ايام وما بيتاخدش تاني. فانا بنصحكم بالادويه دول لو ولادكم تعبانين ولا فيهم حاجه. والله يا جماعه بص رهيب، يعني انا والله مش هضركم بحاجه، بس انا يعني عايزاكم تعملوا حاجه قبل ما تاخدوه، تستشيروا الصيدلي. بس قولوا مثلا بنتي سنها كذا تاخد قد ايه، او مثلا لو الدكتور بتاعكم متخصص اسالوا على الادويه ديت.
الادويه النوعين دول حلوين جدا للصدر. انا بقول لكم انا بنتي مرت بتجربه صعبه جدا وما كنتش بنام بسبب اللي هم دخلوني في متاهات، وقالوا لي بنتك صدرها وممكن لو جالها التهاب ممكن يحصل لها ايه وممكن تروح منك ربنا يبارك له الدكتور ده بجد. فانا دلوقتي بنتي لما بتتعب بتكح، بس لا تفضل تكح طول الليل، او ما اديها واحده البوس و3 سم من الفينادون ده والله بتبقى زي الفل. فانا يا جماعه بنصح كل الامهات، ان انا عارفه ان كل الاطفال الفتره دي تعبانه جدا، تجربوا الادويه ديت، بس برضو تستشيروا الدكتور بتاعكم عشان تشوفوا الجرعه اللي هيديها لكم قد ايه، اصل هو بتبقى حسب كل طفل، عشان بس ما بقاش انا بفتي ولا اي حاجه. فانا بنصحكم، انا مريت بالتجربه ولقيت بنتي بترتاح على الادويه ديت، وانا الادويه دي ممتازه والله وناس كتير شكرت فيها، فانا حبيت ان انا اقول لكم تجربتي. فيا رب تجربوها مع استشاره الدكتور بتاعكم. لو اطفالكم تعبانين بجد تدعولي. يلا حبايبي، انا حبيت ان انا اقول لكم بس النصيحه اللي انا مريت بيها دي، التجربه اللي انا مريت بيها. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. يلا مع السلامه.